إن الله وملائكته يصلون على النبي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غنشوفو كيفاش غنحسبو النهايات انطلاقا من واحد التقنيتين. عندنا في الأول حدد قيمة الان اكس يقول صفر، اكس الان واحد زائد 5 اكس على واحد ناقص كوسيون 3 اكس، وهنا كذلك الليميت تاع اكس على واحد اكس و9 ناقص 2 اكس و7 زائد واحد على اكس ناقص واحد، والليميت تاع اكس الان اكس زائد واحد على اكس ناقص واحد. وتبع معايا مزيان. هنايا في الأول عندي التقنية الأولى، إلا كان عندك صفر على صفر وجيتي نتا حسبتي الليميت تاع بي اكس على كوي اكس اكس طون فالور، وجيت تغدي شكل غير محدد صفر على صفر، عندك الحق تحسب هي اكس طون فالور تاع بي بريم على كوي بريم اكس. كندير المشقة ديال الوسط على المشقة ديال المقام. إلا خرجت كذلك صفر على صفر كيتعاود دير المشقة ديال الوسط على المشقة ديال المقام، ماشي على الباء، لا كنخدم المشقة ديال الوسط على المشقة ديال المقام. هذه الطريقة الأولى. هذه الطريقة الأولى يعني ميثود 1. ميثود 2 غادي نلعبو ما يسمى بالديفلوبمون ليميتي. هاد النوع ديال الديفلوبمون ليميتي غتشوفو ان شاء الله في التعليم العالي، ولكن غنهضروا على شي حوايج. إلا كان عندك الان 1 بلس تي إيكيفالون أ تي فين؟ إلا كان تي تنبع زيرو وما دير العلاقة إلا كان عندك شكل غير محدد. إلا كان عندك ليكسبونسي ديال تي إيكيفالون أ بلس تي توجور زيرو، كذلك سينوس تي إيكيفالون زيرو هي تي، كوسينوس تاع تي هو شنو؟ هو 1 موان x carré t carré, pardon, t carré sur 2. Tangente تاع t هي t في زيرو. هادو كاملين وفوازناج ديال زيرو. اش كان فوازناج ديال زيرو؟ بحال هنايا إلا أول نغزو واش غنلقى؟ واحد زائد زيرو هي واحد، اللوم ديال واحد صفر، فاصل صفر مقسوم على كوز ديال صفر هي واحد، واحد ناقص واحد صفر. إذن عندي شكل غير محدد. قلنا طريقتين، انت غتشوف الطريقه الاسهل. واش الطريقه الاولانيه اللي غدير بريم ولا الطريقه هذه؟ ودي بالك اش غندير؟ قلنا هادو التقنيات اللي غادي نلعبوا عليهم، ماشي قرايه اللغه. هادو خاصهم ما يسمى بالديفلوبمون ليميتي. نعطيك المثال الاول. هادو غادي نلعبوا عليهم هي التقنيه الاولى. نحيد نخلي التمرين حتى نرجع للاخرين. عندنا الليميت يعني كيساوي الليميت تاع اكس طون فيغ زيرو تاع اكس الان 1 بلس 5 اكس سور 1 موان كوسينوس 3 اكس. إلا مشيت دايرين هادي فوا بفاي هنا غتجي طويله، هنا ندير المشقه بي بريم في فاي زائد في بريم فوا يو، وهنايا كندير المشقه كذلك اللي غتعطيني. هنا اش غندير؟ الطريقه هنا غادي نحسب. عندك اكس الان تاع 1 بلس 5 اكس، خلي اكس ما عندناش مشكل، ولكن 1 بلس 5 اكس قلنا اللوغ ديال 1 بلس تي ايكيفالون ا تي هو 5 اكس يعني فوا 5 اكس. خليت اكس ومشي دابا تقارب، ولا كنقولوا حنايا هادي تقارب 5 اكس. وعندنا كذلك كوسينوس 3 اكس. اش قلنا 3 اكس هي 1 موان يعني 1 موان تي فاديوك هو 3 اكس يعني غتكون 9 اكس كاري سور 2. غنمشي نعوض. دو الليميت تاع اكس طون فيغ زيرو تاع اكس الان تاع 1 بلس 5 اكس سور 1 موان كوسينوس 3 اكس ايكال ديال الليميت تاع اكس طون فيغ زيرو. اكس قلنا هنايا عوضنا ب 5 اكس، اكس في 5 اكس هي 5 اكس كاري مقسومه. عندنا 1 خلي 1 وهنا غندخل الموان هي موان 1 بلس 9 اكس كاري سور 2. هاد 1 كتمشي وكتبقى عندك اكس طون فيغ زيرو هي 5 اكس كاري سور 9 اكس كاري سور 2. جو سامبليفي نختزل اكس كاري اللي غتعطيني هي 10 على 9. غنعاود
قلنا هادو غير تقنيات كيفاش غيتحدوا شنو النهايات بطريقه اسرع. لان علاش؟ الا مشيت كدير فاش كتقسم ودير الخاصيات غتجيك شويه طويله، هي راه تدخل صحه ولكن غتجيك طويله. هنا غنلعبوا بطريقه ابسط، اما بالطريقه الاولانيه ولا بالطريقه الثانيه، انت كتختار. بحال دابا يكون درت بريم هنايا، يو بريم في هادي مقسوم على يو فوا في ديال يو بريم في هادي زائد بريم هادي فوا هادي، غتجيك طويله. اللهم الاحسن لعب عقليه هادو، اللوغ ديال واحد زائد تي ايكيفالون تي، او تي الفوازينات هي ان بلس تي، سينوس تي هي تي، كوسينوس تي هي ان موان تي كاري سي جوج، وطونجون تي هي تي. يعني عرفت كنقول لك فوازان زيرو تي هو الطونفير زيرو، تي طونفير زيرو. يعني راه ممكن يكون عندك كذلك نعطيك مثال باش عندك تاع ليميت تاع اكس طونفير 1 تاع 1 موان كوسينوس تي موان 1 ديفيزي بار شنو؟ l'exponentielle ديال t moins 1 moins هنايا من حقنا ندير شنو؟ لا ديريفي على لا ديريفي، ولكن انا نخصو غير الطريقه هذه اللي درت عاد غندير لا ديريفي على لا ديريفي. هنايا جبنا هذا فين يمشي 1 moins 1 هي 0 كوس ديال 0 هو 1 1 moins 1 0 وهنايا اكسبونس 0 هو 1 1 moins 1 هي شنو؟ هي 0. دونك فور انديتيرميني يعني هي t طونفير 1 1 موان تي موان 1 دابا هاد تي هو تي موان 1 كامل لان هذا طونفير 0 هي 1 موان تي موان 1 او كاري سور 2 يعني عوض تي وهذا ديفيزي بار شنو؟ عندنا l'exponentielle t moins 1 l'exponentielle t هو هذا هي 1 بلس تي فوا دوكا هي تي موان 1 موان 1 يعني اش كاين عندك؟ هي الليميت تاع تي طونفير 1 كنسامبليفي هذا كيبقى ليا تي موان 1 او كاري سور 2 ديفيزي بار تي موان 1. عاد نختزل تي موان 1 اللي يعطيني هي موان تي موان 1 سور 2 تي طونفير 1 اللي كيعطيني سي 0. هنايا قلنا ردوا البال لشي حوايج، انت كتختار بين التقنيات فين هي الاسهل. لحد الان يلا كنخدم بلا دوزيام. هادو اللي كتبت هنايا هادو كان عليهم ديفلوبمون ليميتي، راه كاين شي حاجه اخرى راه باقي ممكن تزيد تيكراري على جوج، راه كاينين باقيين، ولكن غير هادو اللي خصك تعرفهم نتايا. داكشي باش كنقولوا حنايا الليميت تاع ان واحد زائد تي مقسم على تي بزرو يساوي واحد، الليميت تاع او تي موان 1 على تي بزرو هي واحد، الليميت تاع سينوس تي على تي بزرو هي واحد، الليميت تاع ان موان كوسينوس تي مقسم على تي كاري هي 1 سور 2، والليميت تاع طونجون تي على تي بزرو هي واحد. هادو علاقات اللي خصنا نعرفهم غير تسهيل الحساب. نعطيك مثال ثاني اللي كان عندنا، عطينا ليميت تاع اكس طونفير 1 تاع اكس على بويسونس 9 موان 2 اكس على بويسونس 7 وهنايا بلس 1 سور اكس كاري موان 1. هنايا 1 بلس 1 2 موان 2 سي 0 وهنايا 0. هنا كنا بولين سور بولينوم، بولين سور بولينوم ساهل لك اش تحسبها، يعني غندير 0 على 0 لان انا ما كاتبينش بولينوم ديفلوبمون ليميت ديالها. هنا غنخدم هنا يساوي ليميت تاع اكس طونفير 1 وكندير لا ديريفي هي 9 اكس على بويسونس 8 موان 14 اكس على بويسونس 6 سور 2 اكس وكتغونبلاسي 1 تعطيك هي 9 موان 14 سور 2 اللي كتعطيك كومبيان موان 5 سور 2 يعني ديريكتومون. هادو تقنيات اللي خصك تعرف. كذلك المثال الاخر اللي درنا ليميت تاع اكس طونفير بلس لانفيني تاع اكس الان اكس بلس 1 سور اكس موان 1. هنا اش عطيني؟ هي عطيني بلس 1 لانفيني، وهنايا داخل الان غناخذ اكبر درجه على اكبر درجه، اكبر درجه على اكبر درجه شحال واحد اللوب ديال واحد صفر بلس هذا شكل غير محدد. هنايا الا درت او فوا في هنايا من الاحسن باش غتلعب اش غندير؟ بلس لانفيني غادي نخلي اكس الان هذا فين طونفير 1 ولكن خصني نلعب هذه العلاقه، خص يكون عندي 1 بلس تي 1 بلس تي. هنا هذا كيفاش غندير؟ اكس موان 1 بلس 1
بلس 1 سور إكس موان 1. هنا نقص واحد وزدت واحد ما درت حاجة باش يكون عندي الرقم بحال بحال، يعني ليميت تاع إكس طون فيغ بلس لانفيني تاع إكس ln هنا إكس موان 1 سور إكس موان 1 غيبقى 1 و 1 بلس 1 2 هي 2 سور إكس موان 1. دابا لاحظ إلا عطيت بلس لانفيني 2 سور بلس لانفيني إيكال 0، يعني رجعنا لاش الي 1 بلس تي و تي طون فيغ 0، يعني الليميت تاعها كنخلي هاد إكس واش كتب لكم هنا 1 بلس تي هنا هي تي في هاد الحالة هي 2 سور إكس موان 1 اللي كتعطيك بلس لانفيني 2 إكس سور إكس موان 1 اللي كيعطيك بلس لانفيني تاع 2 إكس سور إكس اللي كتعطيني هي 2. غنعطي مثال آخر باش تعمل فائدة. قلنا هادو غير تقنيات، إلا كان عندك سهلة باش الطريقة اللي كتشوف فيها أنت ما كاين حتى مشكل، هادو غير تقنيات لتسريع الحساب، لتسريع الحساب. رد البال قلنا لتسريع الحساب. عطيكم في ليكزومبل ديال الوحدة ديال العام اللي فات قال لكم حسب الليميت تاع ان طون فيغ جو كخوا تاع بلس لانفيني تاع 1 بلس 1 سور n à puissance 1. وهنايا 1 سور بلس لانفيني سي 0 بلس 1 1 à la puissance بلس لانفيني راه 1 à la puissance لانفيني راه كنقولوا من الاشكال غير محدده، لان هنا 1 ماشي اكزاكت ماشي ابارتون ان، لان 1 سور n كيعطيك صفر فاصله بلس 1 اذا ماشي 1 اكزاكت. فهاد لو كان دائما فين ما يكون عندك n وكاين في ليكسبونسيال كاين في الاس باردون هذا راه هو ليكسبونسيال n طون فيغ بلس لانفيني تاع 1 بلس 1 سور n واش غنكتب؟ نديرها مباشرة هي ليكسبونسيال 1 بلس 1 سور n à puissance n، لأن ليكسبونسيال ديال n كيتحل هنا هاد n كيهبط هنا، يعني n طون فيغ بلس لانفيني تاع ليكسبونسيال n ln 1 بلس 1 سور n. دابا الحساب عندك 1 سور n 1 سور بلس لانفيني إيكال 0، دونك عندي الحق نلعب على بويضة، يعني إيكال هي n طون فيغ بلس لانفيني تاع ليكسبونسيال ديال n، وهنايا قلنا 1 بلس تي إلا كانت تي طون فيغ بلس طون فيغ 0 كترومبلاسيها تي في هاد هي 1 سور n، يعني باش نختزل n وغيبقى عندك او على بويسونس 1. هادو غير المساعدة باش يمكن لك تحسب النهايات. قلنا غير المساعدة كاملين 0 على 0، لأن الأغلبية في الأسئلة في البريباراسيون كيقول لك اختار واحد لو شوا، يعني إما الأول ولا الثاني، أنت ما غاديش تبقى تحسب ديريكتومون عوض بالطريقة الأولى. شوف أنت اللي عندك اللي جاتك سهلة. عطاو كذلك العام اللي فات جو كروفا في المثال عطاكم الليميت تاع إكس طون فيغ بلس لانفيني تاع إكس ln راسين ديال 1 بلس أ سور إكس. أول حاجة إلا كان داخل راسين داخل ln راه نحقق تحيدو. كيفاش غنحيدو؟ هي الليميت تاع إكس طون فيغ بلس لانفيني تاع إكس ln 1 بلس أ سور إكس أ بويسون 1 دومي. هاد 1 دومي عندها الحق تطيح هنا، يعني اش غيكون عندك إكس طون فيغ بلس لانفيني تاع 1 دومي إكس ln 1 بلس أ سور إكس. إلا عوضتي غتلقى فورم انديتيرميني أ سور لانفيني سي 0 بلس 1 سي 1 لوب ديال 1 هي 0 بلس لانفيني فورم انديتيرميني. هنا عندي الحق نلعب بالديفلوبمون ليميتي اللي درنا 1 سور 2 إكس 1 بلس تي هي هادي، يعني نحيد الين كامل ونضرب في أ سور إكس ونختزل إكس اللي غتعطيني هي أ سور 2. نتمنى نكون وفقت في هذه الأسئلة. ورد البال غير فاش حساب النهايات 0 على 0 إما بلا ريغل دوبيتال ولا بالطريقة ديال الديفلوبمون ليميتي، ولكن هاد الديفلوبمون ليميتي ديرها في الوزارة ماشي ما عندكم فاش هي في تعليم عالي، ولكن حنا كيهمنا غير النهايات كيفاش غتبقى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.